السلام عليكم. هذا الفيديو الخامس ديال لا كونتابيليتي اناليتيك اس 3. من مورا ما شفنا كيفاش كنديرو لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. اليوم غنهضروا على لو كالكول دو كو كومبليت، اللي هو الهدف الرئيسي ديال لا كونتابيليتي اناليتيك، اننا نحسبوا لو كو دو روفيان او لو كو كومبليت. نحسبوا لو كو دو روفيان اللي هو داك لو برودوي من نهار بدينا ولا من نهار شرينا ديك لا ماتير بروميير حتى النهار بعنا لو برودوي شحال باش تقام علينا، حتى النهار وصل داك لو برودوي لو كونسوماتور. داكوغ، عندنا ثلاثه ديال لي فاز اللي كندوزو منهم ولا اللي كدوز منهم لونتربريز جينيرالمون. اول مرحله هي لابروفيزيونمون، هي المرحله ديال الشراء. في الوقت اللي تنشريو انا ما كنهضروش غير على لاشا، داكوغ، كنهضروا على لابروفيزيونمون، حيتاش ديك المرحله ديال الشراء فيها واحد لو بروسيسوس، كنشري وكنخلصو ترونسبور اكسيتيرا. دونك اي حاجه داخله في الشراء هي المرحله ديال لابروفيزيونمون. وهنا غنكونو تنحسبو لو كو داشا، لو كو داشا من بعد ما كنشريو داك لا ماتير بروميير كندخلوها للوزين ولا كندخلوها للو ستوك. من بعد كنبداو نهضروا على لا ترانسفورماسيون. دونك غادي نحولوا ديك لا ماتير بروميير نحولوها لو برودوي فيني اللي غادي يتباع. لا ترانسفورماسيون ولا لا برودكسيون، هنا غنكونوا كنهضروا على لو كو دو برودكسيون. داكوغ، دونك لو كو داشا غنزيدو عليه داكشي اللي خسرنا باش نديرو لا ترانسفورماسيون. هكا غنكونوا وصلنا لو كو دو برودكسيون. من بعد غندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لا فونت، وهنا نقدروا ندخلوا لي شارج دو ديستريبيوسيون سوا ديريكت سوا انديريكت. وفينالمون غادي نوصلوا لو كو دو روفيان. من بعد ما ندوزو من هاد المراحل بثلاثه غنكونوا حسبنا لو كو دو روفيان. وما ننساوش نردوا البال انه فوق ما دزنا من مرحله لمرحله، مثلا من لابروفيزيونمون ندوزو لا ترانسفورماسيون، ملي غنبغيو نديرو لا برودكسيون ما كنخدموش غير بلا ماتير بروميير اللي شريناها جديده، مي حتى ديك لا ماتير بروميير اللي كتكون عندنا في لو ستوك تنخرجوها ونخدمو بها. دونك ديما في لا ترانسفورماسيون غادي لا ماتير بروميير اللي شريناها في المرحله ديال لابروفيزيون غدوز لا ترانسفورماسيون، اي ايفونتويلمون غادي نزيدو لو ستوك دو ماتير بروميير. لو ستوك اللي كان عندنا غادي ندخلوه حتى هو. من بعد لا ماتير بروميير اللي درنا ليها ترانسفورماسيون اللي خرجت من لا برودكسيون اللي يلاه برودويناها، داكوغ، غنزيدو عليها لو ستوك دو برودوي فيني. داك لو ستوك اللي كان عندنا حتى هو خاصو يتباع. داكشي علاش ملي غندوزو لابروفيزيونمون لا ترانسفورماسيون ولا ملي غندوزو من لو كو داشا لو كو دو برودكسيون غنردو البال لي سورتي دو ستوك دو ماتير بروميير. وملي غندوزو من لو كو دو برودكسيون لو كو دو روفيان غنردو البال لي سورتي دو ستوك دو برودوي فيني. داكوغ، غنشوفو هادشي دون مانيير ديطايي دابا. واحسن واسرع طريقه باش نفهمو لا كونتابيليتي اناليتيك ولا لو كالكول دو كو هي اننا نخدمو اكزرسيس. l'exercice ديالنا تيقول une entreprise fabrique un seul produit à partir d'une seule matière première pendant le mois d'octobre. 820 quintaux de matière première au prix d'achat de 160 dirhams le quintal sont livrés au magasin d'approvisionnement puis utilisés dans les ateliers de production. Donc هذه واحد l'entreprise اللي كتصنع غير واحد لو برودوي à partir من une seule matière première. فهاد لو موا هذا اللي حنا كنهضروا عليه شرينا 820 قنطار ديال لا ماتير بروميير بالثمن ولا بالبري داشا ديال 160 درهم للقنطار. sont livrés au magasin d'approvisionnement puis utilisés dans les ateliers de production. اللي مشاو لو ماغازان دابروفيزيونمون واستعملناهم في لا برودكسيون. دونك هنا هذيك لا ماتير بروميير اللي شريناها كامله استعملناها في لا برودكسيون. tous les produits finis fabriqués en octobre soit 80 000 kg sont vendus. Le prix de vente est 13 dirhams le kilogramme. On a les produits
اللي صنعناهم بعناهم 82,000 كيلوغرام وبعناها كاملة. هاد لي زانفورماسيون هادو راهم مهمين ملي نكونو كنحسبو لو كو، مهمين ان كاع لا ماتير بروميير استعملناها في الانتاج وكاع لي برودوي اللي صنعناهم بعناهم. اون ديبي دو بيريود il n'y a aucun stock ni de matière première ni de produits finis. وهادي اختاريت اكزرسيس بحال هذا اللي ما كاينش فيه ستوك، ما عندناش ستوك لا ديال لا ماتير بروميير لا ديال لو برودوي فيني، كوم لو بروميير اكزرسيس اللي غنخدموه. داكور، ما عندناش ستوك، نفهمو الاول لو برانسيپ ديال لو كالكول ديال لي كو، من بعد غنخدمو ان اكزرسيس ولا ان اكستري ديكزام اللي غادي يكون فيه لي سورتي دي ستوك ولا انفونتير دو ستوك. عطاونا اون اوتر دوني على لي شارج ديريكت. Donc les charges de personnel de 410 000 dirhams peuvent être effectuées directement ou hiérarchiques. Donc les charges de personnel qui نقسموهم بحال هكا: l'approvisionnement 49,200, la production 287,000 ديال le personnel و la distribution 73,800 هادو les personnels directs. Le tableau de répartition des charges indirectes se présente ainsi. Donc هذا est une donnée عطاونا فيه la répartition primaire. Total de la répartition primaire معطيه لنا في les données. L'administration fait 24,100, l'approvisionnement 13,400, la production fait 310,200 و la distribution fait 24,300. Donc le centre auxiliaire administration عندنا واحد le centre auxiliaire اللي عندنا se répartit entre les autres centres selon le clé suivant. في la répartition secondaire راحنا عارفين بلي كنشدو لو سونتر اوكسيليير و تنقسموه على لي سونتر برينسيبال. داكور، انا ديجا شرحتها في الفيديو الثالث في الابيسود 3. غادي نقسموه بحال هكا: لابروفيزيونمون غيدي 6 ديال لي بارتي، لا برودكسيون غيدي 35 ديال لي بارتي و لا ديستريبيسيون 9 ديال لي بارتي. يعني توتالمون لادمينستراسيون غادي نقسموها ل 50 ديال لي بارتي، 50 ديال الاجزاء. من دوك ال50 ديال الاجزاء 35 غادي تديها لا برودكسيون، 6 لا بروفيزيونمون و 9 لا ديستريبيسيون. غنشوفو كيفاش غنجاوبو عليها غير دابا. لو travail à faire اللي مطلوب منا هو اننا نديرو لا répartition secondaire. Calculer pour le mois d'octobre le coût d'achat des matières premières, le coût de production des produits fabriqués, le coût de revient des produits vendus et le résultat analytique. ندوزو دابا نجاوبو على ليكزارسيس و en même temps غنكون كنعطيكم لي برانسيپ ولا القواعد اللي كنحسبو بهم كل كو. لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ديجا مشروح في لا فيديو الفايته، ولكن غنشرحو دابا لو كا اكزاكت اللي عندنا. داكور، لا ريبارتيسيون سكوندير قلنا اننا غناخدو لو سونتر ادمينستراسيون نقسموه على لي سونتر برينسيپال و عندنا 50 ديال لي بارتي، 50 جزء. دونك غنشدو هاديك 24,100 غنقسموها على 50، عفوا 50 ماشي 40، 50 جزء باش نعرفو القيمة ديال كل جزء، باش نعرفو كل جزء شحال غيكون فيه. داكور، هكا غيولي كل جزء يساوي 482. غير باش نسهلو لو كالكول نقدرو نحسبوها ديريكت، نمشيو لا بروفيزيونمون نديرو 24,100 مقسوم على 50 في 6 ديريكت، و نمشيو لا برودكسيون نديرو 402 نديرو 24,100 مقسومة على 50 في 35 ديريكت. ولكن بحال هكا غادي يسهل ولا يبسط لو كالكول حسن. عندنا لادمينستراسيون نقسموها على 50 جزء وكل جزء غيدير 482. صافي، كل جزء غادي تكون فيه 482. الا قسمنا 24,100 على 50 غتخرج لنا 482 هي القيمة ديال كل جزء من دوك ال50. صافي، لابروفيزيونمون على حساب لو كلي غيدي 6 ديال الاجزاء، يعني غادي يدي 6 في 482، 6 ديال الاجزاء وكل جزء فيه 482. هكا غتكون 482 في 6. داكور، اللي غتعطينا 2892 في لو سونتر ابروفيزيونمون. لا برودكسيون، لو سونتر برودكسيون غيدير 35 جزء، وحنا ديجا عارفين ان كل جزء يساوي 482. دونك برودكسيون غادي تكون فيه 16,870 عفوا.
لا ديستريبيسيون 482 فوا 9 اللي عطاتينا 4338. داكوغ، دونك هاد الطريقة ديال لو كالكول جو بونس راها باين. اور إلا جمعنا داك لو مونطون اللي خرج لينا في لو سونتر ديستريبيسيون اللي هو 4338 زائد داك لو مونطون اللي خرج لنا في لو سونتر برودكسيون زائد لو مونطون اللي خرج لنا في لو سونتر ابروفيزيونمون، خاصو يطلع لينا ولا خصنا نلقاوه كيساوي توتال ديال لا ريبارتيسيون بريمير دو سونتر ادمينستراسيون. دونك خصو يخرج لينا 24100، سينو راحنا غالطين. علاش؟ حيت هداك لو سونتر ادمينستراسيون كنسيزيوه خصو نلقاو فيه زيرو اون فان دو كونت، بالتالي خصنا نلقاو تبقى فيه زيرو. 24100 اللي كاينه في توتال ريبارتيسيون بريمير ديال لادمينستراسيون خصنا كلها نقسموها على لي سونتر برينسيبو كلها. من بعد ما درنا لا ريبارتيسيون سكوندير ولا لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غنمشيو نحسبو لو كو داشا. داكوغ، لو برانسيب تيقول لنا بلي لو كو داشا كيساوي لو بري داشا زائد لي فخي داشا. دونك داك الثمن اللي شرينا به لو بري ديال داك لا ماتير اللي شرينا زائد لي فخي داشا، دوك لي شارج اللي جايين مع لاشا، لي شارج بحال ترونسبور مثلا. داكوغ، غنديرو الطابلو بحال هكا باش يسهل علينا لو كالكول كتر. شرينا 820 كنطار بلو بري ديال 160 درهم لكل قنطار. دونك التوتال شحال غيكون؟ 820 في 160 131200. هذا لو بري داشا. غنزيدو عليها لي فخي داشا. لي فخي داشا اشنو هما لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. الا رجعنا ليكزارسيس ديالنا غنلقاو بلي عندنا اول حاجه لي شارج ديريكت اللي هما لي شارج دو بيرسونيل في لابروفيزيونمون اللي هي لو سيكل داشا ولا لو بروسيسوس داشا. عندنا 49200 هاديكم شارج ديريكت، دونك هادي هي اول حاجه غنزيدوها 49200. وإلا رجعنا للطابلو دو ريبارتيسيون سكوندير اللي درنا غنلقاو بلي عندنا في لو سونتر ابروفيزيونمون فيها 16292 ديال لي شارج انديريكت، غنزيدوها حتى هي. داكوغ، وفينالمون غادي نلقاو في التوتال ديال لي كو داشا 196692 اللي هي لو بري داشا زدنا عليه لي فخي داشا اللي هما دي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت كنجيبوهم من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ديما. شرينا 820 قنطار، داكوغ، لو كو توتال ديالها هو 196692. دونك لوجيكمون لو كو ديال كل قنطار اشنو غيكون؟ هو التوتال مقسوم على لا كونتيتي اللي شريناها. دونك 196692 مقسومة على 820 هي 239.87. هذا هو لو كو اللي تقام علينا به فريمون كل قنطار شريناه. ندوزو لو كو دو برودكسيون دي برودوي فابريكي. اون برانسيب كيساوي لو كو داشا دو ماتير كونسومي. نردو البال هنا بين لو كو داشا ونسكتو و لو كو داشا دو ماتير كونسومي. دونك الا ما كناش كونسومينا لا ماتير اشتي كامله ما غنستعملوش لا ماتير اشتي كامله. داكوغ، هنا كندخلو في لو كالكول دو كو دو برودكسيون غير لا ماتير بروميير ولا لا ماتير كونسومي. لا ماتير كونسومي داكشي اللي كونسومينا، داكشي اللي استهلكنا باش ننتجو، داكشي اللي بقى مخبع في الستوك ما تندخلوش في الكالكول دو كو. ولكن كما قلت لكم قبيله في ليكزارسيس ديالنا في هاد لوكا لا ماتير بروميير اللي شريناها كامله استعملناها في لا برودكسيون. دونك داك 820 قنطار كامله غندخلوها في لو كالكول دو كو دو برودكسيون. داكوغ، دونك لو كو داشا دو ماتير كونسومي هو 820 قنطار هي في لا كونتيتي. لو كو اونيتير هو 239.87 كما حسبناها غير دابا. لو كو داشا حسبناها غير دابا. والتوتال هو 196692.
داكوغ. هاد لا ليني هادي خديناها غير من لو كو داشا اللي غير حسبناه دابا. هنا نردو البال مزيان ولا ديما اننا ما ناخدوش لو بري داشا. داكوغ. ملي غنكونو كنحسبو لو كو دو برودكسيون في لو كو داشا دو ماتيير كونسومي كنستعملو لو كو داشا اللي حسبناه وماشي لو بري داشا. La main-d'œuvre directe, la main-d'œuvre directe utilisée, اللي هي معطية لنا في لي دوني، عندنا لا برودكسيون فيها 287 ألف ديال لا main-d'œuvre directe، دونك كنزيدوها في لو كالكول 287 ألف ديال لا main-d'œuvre directe. داكوغ. لي شارج انديريكت تا هما غناخدوهم من لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك عندنا لا برودكسيون فيها 327 ألف و70 ديال لي شارج انديريكت. ملي غنجمعو كلشي غنلقاو الطوطال ديال لو كو هو 810,762. دونك كنجمعو الطوطال، ما كنجمعوش لو كو يونيتير، كنجمعو الطوطال. نردو البال ما عندناش لو كو يونيتير ولا كونتيتي ما تنجمعوهاش. ما غناخدوش لا كونتيتي اللي عندنا في لو كو داشا 820 قنطار، هذيك لا كونتيتي اللي شرينا. داكوغ. هنا تهمنا لا كونتيتي اللي نتجنا وغنلقاوها في المعطيات. الا رجعنا لي دوني غنلقاو بلي قالوا لنا واحد الجمله تما، سي كو tous les produits finis fabriqués en octobre soit 80 000 kg. دونك اكتوبر نتجنا 80 ألف كيلوغرام. في لا كونتيتي برودويت شحال غنديرو؟ 80 ألف كيلوغرام صافي. دونك لو كو توتال هو 810,762 ولا كونتيتي هي 80 ألف. لو كو يونيتير شحال غيكون كيساوي 810,762 اللي هو التوتال نقسموه على لا كونتيتي غنلقاو 10.13. دونك لو كو يونيتير ديال كل كيلوغرام نتجناه هو 10 دراهم فاصلة 13. ندوزو نحسبو لو كو دو روفيان. حسبنا لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون، دابا نحسبو لو كو دو روفيان. حتى هو القاعدة كتقول لنا بلي لو كو دو روفيان كيساوي لو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو. دي برودوي فوندو. حتى هنا نردو البال انه الا ما كناش بعنا لا كونتيتي اللي نتجنا كامله فلو كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو غنديرو فيه غير داكشي اللي بعنا. دونك لا كونتيتي غير لي كونتيتي اللي بعناها هي ندخلوها في الحساب، لا كونتيتي اللي بعنا داكشي اللي ما بعناش ما يدخلش. ولكن في هاد ليكزيرسيس ديالنا في هاد لوكا قالوا لنا ان لا كونتيتي اللي نتجناها كامله بعناها، داكشي علاش دخلنا 80 ألف اللي نتجنا كلها. وتوجور ديك لا ليني الاولى كنجيبوها من الطابلو اللي درناه قبل. دونك هاد لو كو دو برودكسيون غنجيبوه من هاد الطابلو اللي حسبنا فيه لو كو دو برودكسيون. لا كونتيتي هي 80 ألف، لو كو يونيتير هو 10.13 والتوتال هو 810,762. داكوغ. لا مان دوفر ديريكت اللي استعملناها في لا ديستريبيسيون او لا اللي غتدخل في لو كو دو روفيون هي لا مان دوفر اللي داخله في لا ديستريبيسيون، وتا هي معطيه لنا في لي دوني ديريكت. مان دوفر ديريكت دو ديستريبيسيون 73,800. دونك حتى هي غندخلوها في لو كالكول. لي شارج انديريكت ديما كنجيبوهم من لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. في لو كو دو روفيان كندخلو لي شارج انديريكت ديال لاتوليي ديستريبيسيون. لاتوليي ديستريبيسيون دونك عندنا 28,638 غندخلوها حتى هي في لو كالكول. داكوغ. لي فوند شحال لا كونتيتي اللي بعناها. دونك قالوا لنا بلي لا كونتيتي اللي نتجناها كلها بعناها. دونك نتجنا 80 ألف غنكونو بعنا 80 ألف. دونك في التوتال في لا كونتيتي غنديرو 80 ألف حيت هي اللي بعنا. التوتال ديال لو كو غنجمعو لو كو دو برودكسيون دو برودوي فوندو زائد لا مان دوفر ديريكت زائد لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون وغنلقاو التوتال هو 913,200. بحال ديما لو بري يونيتير ولا لو كو يونيتير
لو كو unitaire de revient غادي يكون هو التوتال مقسوم على لا كونتيتي، وغنلقاو فينالمون ان كو دو روفيان ديال 11.415 ديال الدرهم. وكتبقى لو ريزولتا اناليتيك اللي هو لو شيفر دافير ناقص لو كو دو روفيان. لو شيفر دافير ناقص لو كو دو روفيان، يعني داكشي اللي بعناه غنقصو منو داكشي اللي حنا خسرناه. لو شيفر دافير ديالنا هو 80,000 اللي هي لا كونتيتي اللي بعناها فوا 13 اللي هي لو بري دو فونت، معطيين لينا في لي دوني بجوج، قالوا لنا بلي لا كونتيتي اللي نتجناها كلها تباعت. لو بري دو فونت هو 13 درهم، دونك غنضربو 80,000 في 13 درهم وغنلقاو ان شيفر دافير ديال 1,040,000. لو كو دو روفيان عاد حسبناه هو 913 درهم و200، دونك لو ريزولتا اناليتيك غادي يكون هو 1,040,000 ناقص 913,200 اللي غتعطينا 126,800. داكوغ، هذا هو لو برانسيب اللي كنحسبو به لي كو. حاولت ناخد ابسط اكزومبل، ابسط اكزرسيس غير باش نفهمو لو برانسيب. من بعد غادي نحاولو ناخدو دي زيكستري ليكزام باش نفهمو مزيان لي كار اللي كتحطو في لي زيكزامان. كنتمنى تكونوا فهمتو. وصلنا لافان ديال لا فيديو ديال اليوم. لا وفق كلشي اي بون كوراج.